بالنسبة لل fans ديال ال PC خصهم يتنيطوايا كما كتشوفوا، يعني موسخين الصراحه. حتى هما راه مهمين، الا كانوا موسخين كيديروا واحد الصداع، كتسمع ال PC كيدير واحد الصوت الى اخره وتيسخن. يعني ديما خص تحاولوا تنقيوهم. مثلا بالنسبة لل nettoyage ديالهم، كتحاولوا انكم كتبلوكيو مثلا هادي، كتبلوكيوها وكتنقيو مثلا بشي شيتا، ولا احسن حاجة انكم مثلا الا كاع كنتو تبدلو pâte thermique ولا شي حاجة مثلا كتحيدوهم، ولا كان عندكم شي appareil مثلا باش تنفخو ديك الغبرة اللي كاين في الداخل راه مزيان. المهم دابا اولا غادي نبرونشيو ال NVMe ديالنا اللي هو هذا. وكما شفتو هنا كاين واحد ال vis، يا اما كتاخدو مع ال NVMe ديالكم، يا اما غادي تحاولوا تلقاو شي vis صغير. المهم كما غتشوفوا معنا هذا هو ال NVMe ديالنا، نبلاغيو هنا. كما قلت لكم الا تقديتو راه ردوا البال، كيعطيوكم مع واحد ال vis، ولا يحتاجوا واحد ال vis بحال هذا تقريبا صغير. المهم بالمناسبة الخوت، كاين واحد ال plan اخر حتى هو، يعني الا بغيتو تحافظوا كاع على ال NVMe ديالكم مزيان مثلا المدى الطويل وانه ما يسخنش وكذا الى اخره ويبيرفورمي حسن، خصوصا من génération 3 و 4 للفوق. يعني يا اما كتاخذوا ليه واحد ال coffre فيه pâte thermique، يعني كيدخل فيه، ولا كديروا ليه واحد la pâte thermique ديالو spéciale كتحط هنا من الفوق. المهم راه ندير لكم شي exemple. المهم بالنسبة l'étape الثانية ديال ال nettoyage، غتحتاج شي brosse وشي تويشيه، شي support ولا شي عصا بحال هكا ديال البلاستيك تكون رقيقه شوية. علاش؟ باش تبلوكيو بها هاد ال fans هادو، تحاولوا انكم تبلوكيوها مثلا بحال هكا وكتنيطوايو، يعني كتحاولوا تنيطوايو. تقدروا تستعملوا حتى brosse ديال السنان راه غتقضي لكم غرض. يعني البلاصة مثلا اللي نيطوايات كتفوتوها، تحاولوا تخرجوا داكشي لبرا بحال هكا. المهم يعني كتحاولوا تنيطوايوه maximum. وكاع الا كان عندكم مثلا شي كلينيكس مثلا تقدروا تلتريو فيه شوية ديال l'alcool راه غادي يكون تا هو مزيان. يعني كما كتشوفوا راه بلاش نزيد نمسح شوية، يعني كما كتشوفوا يعني راه déjà راه مغبر. تحاولوا تنقيوه maximum يعني باش ال performance تزيد ويخدم مرتاح. وكتحاولوا ما امكن ما تضغطوش بزاف حيت راه هو sensible شوية. المهم دابا من بعد ما نيطواينا ال fans ديالنا ودرنا ال M.2 ديالنا، غادي نحاولوا اننا نجمعوا ال PC ديالنا. وكما كتشوفوا معنا هنا، يعني كل ما déjà حطيتو الفيزات مقادين ومرتبين، كل ما سهلت عليكم الخدمة فاش بغيتو تردوهم.